قبل 5 سنين من اليوم كنت طالبة في صف 12، وكنت مثل كل الطلاب حايرة بين وين راح أدرس وشنو راح أدرس وشنو راح أسوي في المستقبل وشنو حتكون خطوتي الجاية. في يوم من الأيام أحد أصدقاء العائلة كلمني عن تجربته والمغامرة اللي عاشها في الدراسة في الخارج، وكيف كانت وشنو واجه وشنو التحديات اللي خاضها، كيف قدر يتغلب عليها، وعن كل المغامرة والثمرات اللي حصل عليها في الآخر. فهذاك اليوم رجعت للبيت وفكرت، وكان هذا اليوم بالنسبة لي هو نقطة تحول في حياتي كاملة. في اليوم اللي وراه كلمت أهلي في الفكرة وناقشناها، وحاولنا نفكر في كل المحاور إلها واللي تخصها، وكانت مشاعرنا متخالطة بين إن أريد أخوض هاي التجربة وأريد أجربها وأريد أشوف شنو الثمرات اللي ممكن أجنيها وكيف ممكن تأثر على شخصيتي وتبنيها، وبين إن لا، كيف راح أروح لحالي وشنو الصعوبات اللي حتواجهني، هل حقدر أتخطاها، هل ما راح أقدر أتخطاها. في النهاية جمعت كل الأفكار الإيجابية وركزت على الإيجابي، وجمعت كل شجاعتي اللي أملكها، وأخذت القرار إنه أنا راح أدرس في الخارج بعيدا عن أهلي، في بلد ما زرته من قبل ولا رحت له من قبل، بس سمعت عنه. فليش الناس دائما تخاف فكرة الدراسة في الخارج، وخصوصا الأهل وأيضا الطلاب يخافون إنه يكونون معتمدين على نفسهم 100%، وإنه هم المسؤولين عن نفسهم وعن كل المشاكل والصعوبات اللي ممكن تواجههم. في وجهة نظري السبب هو الخوف من المواجهة وخوف الصعوبات وخوف الأفكار السلبية، لأن دائما هي اللي تركز في دماغنا ونركز عليها، ونتجاهل الثمرات اللي ممكن نجنيها في الآخر، نتجاهل هذا التجربة كيف ممكن تأثر على شخصية الطالب، كيف ممكن تنميها وتعزز فيه كثير من القيم وكثير من المهارات والمعرفة والمعلومات اللي ما راح ممكن يجنيها في البيئة اللي هو عايش فيها، من غير ما يختلط مع بيئات أخرى من مختلف الجنسيات. فليش تستحق المخاطرة؟ ليش الدراسة في الخارج تستحق المخاطرة والمجازفة؟ أولاً، الدراسة في الخارج راح تسمح للطالب بتوسع دولي مهم جداً بالنسبة للمستقبل الوظيفي، راح تسمح له بالتعرف على علوم جديدة، اختصاصات جديدة ممكن ما يعرفها، أو ممكن تكون غير متوفرة في المكان اللي هو يدرس فيه. بالنسبة إلي أنا كان اهتمامي إني أدخل اختصاصات طبية أو طب بشكل عام. بعد ما رحت برا ودرست برا اكتشفت إنه في اختصاصات أخرى مشابهة للي أنا أطمح له، مشابهة للأحلام اللي أنا كنت أحلم بيها، بس مو شرط يكون طب وبس. فرح تسمح توسع الآفاق عند الطالب. وحاليا في زمننا الحالي دائما الطلاب يحبون يكونون من كل أنحاء العالم مع بعض في تواصل، فهذا أيضا الدراسة في الخارج راح تسمح بهذا الشيء. اليوم الطالب يحب إنه هو يكون دائما على نفس النحو، على نفس المنهاج مع الطلاب في كل أنحاء العالم، يحب إنه يكون إلى توسع في التكنولوجيا وفي التطور وإلى تعرف على الثقافات وتعرف على اللغات وتعرف على المجتمعات الخارجية. فالدراسة في الخارج راح تسمح له في كل هاي الشغلات. في آخر السنوات الدراسية، أو بعد ما يخلص 4 أو 5 سنين من دراسته، لما راح يرجع مع تغير كامل في شخصيته والمعرفة والمهارات التي يمتلكها بسبب التعرف على الآخرين. وهذا الشيء بالمقابل أيضا راح يسمح للطالب بالتعرف على نفسه من الداخل، بسبب الأوقات اللي حيمر فيها وهو وحيد. راح تسمح له بالتعرف على شنو هو يحب وشنو ما يحب، شنو هي طاقات الإبداعية التي يمتلكها، فهو راح يكون قادر على إظهارها، شنو هي الأشياء اللي هو مبدع فيها، وشنو بالضبط يحب الطالب وشنو ما راح يحب. راح تسمح له أيضا
من خلال التعرف على ثقافات أخرى في المجتمع وسلوكيات تطور في المجتمع اللي هو فيه، بنقل هذه الأشياء الزينة إلى المجتمع اللي هو كان يعيش فيه أو إلى بلد الأم. فبالنسبة إلي كطالبة في المجال الطبي وفي الرعاية الصحية، بعد إكمالي للدراسة رجعت بلدي الأم، وبديت أحاول إني أبدي شركة يعني صغيرة حتى أنقل اللي تعلمته هناك لبلدي الأم. الشي ما سهل ومو صار بيوم وليلة، بس بالآخر أحاول ونقلت تقريبا الأشياء اللي عرفتها هناك لبلدي الأم في سبيل التطور. أكيد بدون شك راح يمر الطالب بأيام صعبة، أيام يحس بيها بالغربة، يحس بيها بالوحدة، بس بالآخر هاي الأشياء كلها راح تنعكس عليه إيجابيا، حتخليه إنسان مستعد للتطور، إنسان مستعد لتنمية مهاراته، إنسان مستعد لتقبل الآخر وهو مهم جدا. تقبل أيا كان اللي مقابله، راح يكون هو مستعد إنه يخوض تجارب الحياة الأصعب من الدراسة. في الآخر بعد 5 سنين من الدراسة بالخارج، بالنسبة إلي رجعت مع الحمد لله مع شهادة ماستر في علوم الأجنة وأطفال الأنابيب وعلاج العقم، بالإضافة إلى الكثير من المهارات اللي تعلمتها، الكثير من الأشياء اللي طورتها في نفسي. حسيت نفسي إني أنا اليوم قادرة إني أواجه الكثير من الصعوبات اللي ممكن تواجهني في مجال العمل أو في مجال الحياة الاجتماعية أو في مجالات حياة أخرى أيضا. فلو أنت اليوم طالب أو أنت اليوم طالبة وعم تسمعي الحوار هذا وعندك فرصة إنه أنت ممكن تخوض هاي التجربة، لا تفكر في الصعوبات، لا تفكري في الأشياء الصعبة اللي ممكن تواجهك، بس خوضوها، خوضوا التجربة وجربوها. لو كانت سنة واحدة بس، راح تكون بوادرها إيجابية عليكم، وراح تنمي فيكم مواهب ومهارات عمركم ما راح تقدرون تكتشفوها.